يا ربنا انت عرفنا باننا اقترفنا واننا اصرفنا على رضا اشرفنا فانتوب علينا توبه تغسل كل عوبه واستر لنا العورات وامن الروات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والاهل والاخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتسام منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله والصحب عداد طش الصحب والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم مهابة نسائم الحمد لله رب العالمين والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله.